بسم الله الرحمن الرحيم. يا مصور يا مفيد إنك أنت الغفور الرحيم. يا مدبر يا شديد إنك أنت الغفور الرحيم. يا مبيد يا ودود إنك أنت الغفور الرحيم. يا بعيد يا قريب إنك أنت الغفور الرحيم. يا حنان يا منان إنك أنت الغفور الرحيم. يا نبيل يا دليل إنك أنت الغفور الرحيم. يا قادر يا مقتدر إنك أنت الغفور الرحيم. يا كبير يا متكبر إنك أنت الغفور الرحيم. يا مجيب يا رقيب إنك أنت الغفور الرحيم. يا قاضي يا عادل إنك أنت الغفور الرحيم. يا وكيل يا كفيل إنك أنت الغفور الرحيم. يا حسيب يا بديع إنك أنت الغفور الرحيم. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. لا إله إلا الله العليم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب ذو الجلال والإكرام. وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطراتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم عدد ما أحاط به العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله وكما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا ويرضى. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا
ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم. يا مصور يا مفيد إنك أنت الغفور الرحيم. يا مدبر يا شديد إنك أنت الغفور الرحيم. يا مبيد يا ودود إنك أنت الغفور الرحيم. يا بعيد يا قريب إنك أنت الغفور الرحيم. يا حنان يا منان إنك أنت الغفور الرحيم. يا نبيل يا دليل إنك أنت الغفور الرحيم. يا قادر يا مقتدر إنك أنت الغفور الرحيم. يا كبير يا متكبر إنك أنت الغفور الرحيم. يا مجيب يا رقيب إنك أنت الغفور الرحيم. يا قاضي يا عادل إنك أنت الغفور الرحيم. يا وكيل يا كفيل إنك أنت الغفور الرحيم. يا حسيب يا بديع إنك أنت الغفور الرحيم. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. لا إله إلا الله العليم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب ذو الجلال والإكرام
وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطراتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم عدد ما أحاط به العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة ومداد كلمات الله وكما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا ويرضى لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم